طيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ منورين قناة المكتبة. معاكم محمد، والنهاردة هنعمل ريفيو عن توب والافضل لكل الساعات الكوبي اللي احنا شفناها الشبيهة لساعة ابل، وهي الساعة الاي 7. الساعات دي وجيل الاي متوفر منه انواع مختلفة وانواع كتيرة، في من الاي 7 الاي 6 الاي دبليو او 9 الاي دبليو او 7، انواع مختلفة وتشكيلة مختلفة من جيل الاي، وهي دي الساعات كلها من افضل الساعات الشبيهة لابل. يلا بينا نبدأ الفيديو، يلا بينا. الساعات الاي 7 بتبقى جايه في باكت محترم، شكله مختلف عن كل الساعات اللي احنا اشتغلنا فيها قبل كده. بيجي بمعلومات كتيره في الخلف، بيجي بشكل الساعه، بيجي بماتيريال مختلفه هنا في الالوان المختلفه للساعه، وهنا عندنا شويه معلومات كتيره عن الساعه بتدعم ايه، فيها ايه، تفاصيلها كلها. وده شكل الساعه. خلونا نفتح العلبه ونشوف الدنيا سوا مع بعض. ده الشكل الداخلي للعلبة. الشكل الداخلي للساعة. الساعة بتيجي باتنين استيك. الماتيريال بتاعت الاستيك يا جماعة حاجة مختلفة جدا، يعني دونا عن كل الماتيريال اللي احنا اشتغلنا فيها الاستيك، فانت عندك هنا ماتيريال مختلفة، متانة وشكل وديزاين، تحس ان الدنيا مختلفة اختلاف كلي عن كل الساعات اللي احنا اشتغلنا فيها قبل كده، في الرينج ال 500 وال 600 وال 700 اللي احنا متعودين عليهم. فاحنا هنا عندنا حتى الاستيك ماتيريال مختلفة، بتيجي باتنين استيك، واحد مخرم وواحد سادة، الاتنين رابر. ماتيريال بتاعتهم ماتيريال مميزة جدا، وهتحس دوت انت لو انت حد جربت تشتغل او جربت تجيب ساعة تانية. لو شفت الساعة دي هتحس بفرق كبير. عندنا هنا البادي بتاع الساعة، وادي الاتنين اوستيك. بعد كده هنخش على العلبة من جوه. عندنا الكتيب او الكتالوج، وبعد كده عندنا الشاحن الوايرلس، اللي ميزة كبيرة جدا ومن مميزات الساعة هي الشاحن الوايرلس. واخر حاجة من مكونات العلبة وهي السكرينة اللي بتيجي مع الساعة. طبعا ديت من الحاجات الكويسة اللي متوفرة في الجيل بتاع الاي، كلهم بيجي معهم سكرينات. ادي مكونات اللي في العلبة، وادي مكونات البوكس اللي فيه الساعة الاي 7. يلا بينا نخش على الساعة من جوه ونشوف الدنيا تفاصيلها عاملة ازاي، ونتكلم بقى عن الساعة من جوه بعيدا عن مكونات العلبة. نشيل كل الكلام ده ويلا بينا. ادي شكل الساعة زي ما انتم شايفين كده. الساعة بتيجي بزرارين، ده زرار وده زرار كمان، وهو ده زرار الباور، بنضغط عليه ضغطة طويلة بيفتح الساعة. الساعة بتعمل فيبريشن قوي جدا في اول ما بتشتغل، ودي الدخلة الرئيسية بتاعة الساعة. طيب ادي فتحنا الساعة. نشيل برضو الجزء الخاص بحماية السنسور في الخلفية او في ظهر الساعة. عندنا حتى كمان الزرار اللي بيفك الاستيك. الحزام بتاع الساعة تحسه بماتيريال مختلفة كده، ده بتضغط عليه عشان تعرف تفك الاستيك. الموضوع مختلف. عندنا برضو هنا زرارين، وده المايك، وعندنا السماعة في الجنب هنا. ومفيش اي بقى يا جماعة سوكت شحن. الساعة بتيجي بشاحن وايرلس، تقدر تشحنها على اي شاحن وايرلس. طيب فتحنا الساعة. خلونا بقى يلا نبدأ نخش جوه الساعة ونشوف الدنيا فيها ايه. طيب عندنا هنا الواجهة الرئيسية، في كذا واجهة بنضغط ضغطة طويلة، في عندنا كذا واجهة. ركزوا بقى معايا يا جماعة في سرعة التاتش، يعني ركزوا في سرعة التاتش وحركة الانيميشن واللاجز اللي بتحصل. هوريكم الفرق ما بينها وبين دبليو 34 عشان تبقى برضو شايفين وواضح ليكم يعني ايه سرعة الانيميشن ويعني ايه اللاج. فثواني نروح نجيب الدبليو 34. والله مظلومة معانا الدبليو 34 دي من كتر ما بنحطها في المقارنات. طيب يعني ايه سرعة الانيميشن ويعني ايه لاجز بتحصل في الساعة. خلونا يلا نخش كده اهو. تمام، ادي كده فتحنا القوائم بتاعة الساعة. طيب شوف يا جماعة، واحنا بنمشي هنا يعني هنحط الاتنين قدامكم اهو، وهنحاول ان احنا، لا مش هتبقى واضحة كده. تمام، ادي الشكل هنا والشكل هنا. شوفوا حركة ايدي وحركة الاستجابة، وهنا شوف حركة ايدي وحركة استجابة الانيميشن في الساعة تاني اهو. في الدبليو 34 مثلا يعني انا بنزل وبعد كده الساعة بتنزل ورايا، انا شلت ايدي، لكن هنا مفيش. الحركة بتبقى سلسة جدا وسريعة جدا معاك، واستجابتها في جزء من الثانية، يعني ما بتلحقش انك يعني في سرعة في سرعة في التاتش، سرعة كويسة جدا. تعالوا بقى نخرج يلا بره ونشوف القوائم المختلفة للساعة. عندنا دي قائمة 2 3 4 5 6
7. هنا مثلا القائمة دي من القوائم الكويسة ليك، يعني انت مثلا تقدر تخش على اي حاجة من بره هنا. تمام. آه، طب نرجع. تمام، ادي ضغط الدم. عايز تخش على الساعة بتخش، عايز في قائمة تانية بتخليك تخش على الكاميرا على طول. يعني مثلا لو تخش على دي هنا مثلا بيجيب لك الفون بوك على طول او الفون هنا. لو انت عايز تخش على الساوند او الميوزك، وده بعد كده عشان تخش على معدل الحركة والجري بتاعتك، وده عشان تخش تشوف النبض. الكلام ده من الواجهة الخارجية. طبعا الاوبشن ده مش موجود في كل الساعات، ان انت في الواجهة تقدر تعمل كل الكلام ده. طيب يلا نشوف كده. لما بننزل تحت بيجيب لنا الستايل المختلف ده. ممكن لو انت عايز تغير الستايل، سواء تخليه قوايم او تخليه زي السمارت ووتش. ده وضع الليل بيقلل لك الاضاءة، ده عشان لو عايز تفتح البلوتوث تقفله. ده هتخلي الساعة ترن او لا. نرجع باك، نطلع لفوق. ده معدل بقى النبض والضغط والاكسجين والحاجات دي. نرجعنا ادي القايمة، نرجع تاني. طيب دلوقتي بقى هنروح للنقطة الاهم في المراجعة، وهي الساعة من جوه نظامها ايه. طيب هنخش على القائمة بتاعت الساعة. فدي القائمة بتاعت الساعة من جوه بالشكل ده وبالسلاسة اللي انت شايفها في حركة ايدي مع تاتش. اكتر حاجة بتميز الساعة من وجهة نظري السلاسة الرهيبة في التاتش. يعني انا حاسس ان الموضوع سلس جدا وسيمبل جدا، ويعني مختلف عن كل الساعات اللي احنا اشتغلنا فيها قبل كده في حركة الانيميشن او حركة الابليكيشن مع التاتش. في تأخير جزء من الثانية، يعني ما تحسش بيه لو انت مع الاستخدام. خلينا يلا نخش على القوائم. فانت عندنا هنا اول حاجة المسج اللي بتجيلك، طبعا محتاجة ربط، فهنصبر لحد ما نربط. وبعد كده ده لو انت عايز تخش في بلوتوث، هنا ده نبض القلب. بعد كده عندك نسبة الاكسجين في الدم. طيب برضو ده سؤال مهم والناس اكيد هتحتاج تعرف اجابته. خلينا نعمل تيست. ادي القياس شغال. خلينا نشوف هل هي بتقيس من غير ايدك ولا لا، ولا لازم تحط ايدك كنوع من الدقة في القياسات حتى لو بنسبة بسيطة. برضو منتج كوبي مش محتاجين اكتر من دقة. طبعا الواضح ان القياسات مش دقيقة بالنسبة لنبض او ضغط الدم. طيب خلينا نشوف بقية القياسات. عندنا هنا ادي النبض، نشوفه كده القياسات فيها تبقى دقيقة ولا لا. برضو القياسات في ضغط الدم ما كانتش بتدي قرايات دقيقة. يعني هو ده حاجات مهمة تعرفها. يعني مش لازم يكون الكواليتي بتاعة المنتج كلها 100 بدل بتاخد منتج كوبي. هنا الرسائل الخاصة بالموبايل برضو بتيجي في الجزء ده. بعد كده عندك جهات الاتصال، وعندك هنا لو انت عايز بقى تعمل المكالمات في المكان ده. ودي هنا المكالمات الفائتة والمكالمات الواردة، دي اشعارات الفيسبوك بس، اشعارات الواتساب بس. هنا الالعاب الرياضية والخطوات، وانا عملت ليها اختبار قبل ما نعمل الريفيو بحوالي كذا يوم، وكانت الى حد ما دقيقة. عندنا هنا الوضع الليلي وتظبيط الساعة على وضعك الليلي وميعاد النوم. ده اشعارات بالجلوس وتظبيط وقت معين للجلوس. عندنا هنا دي ستوب ووتش، لو انت عايز تعمل ستوب ووتش في هنا آلة حاسبة تقدر تعمل عليها عمليات حسابية. بعد كده عندنا هنا التحكم في الكاميرا. التحكم في الكاميرا هنا ممتاز جدا، لان هو بيديك اوبشن عايز تعمل التحكم على الاندرويد ولا على الاي او اس. طبعا ده بيدي اريحيه للي بيستخدم الموبايل. عندنا هنا بعد كده التحكم في الميوزك. بعد كده عندنا الكالندر او عندنا التقويم او التواريخ. في بعد كده عندنا هنا ان احنا بنقفل الساعة ما تشتغلش غير بطرق معينة محدش يفتحها والكلام ده. في بعد كده عندنا لو احنا عايزين ندور على الموبايل، في عندنا حالة الطقس. وعندنا هنا الضبط اللي فيه شوية اوبشنز مختلفة وحاجات بتدي قوة للساعة والإمكانيات الساعة. في بعد كده عندنا هنا ادي الألعاب الرياضية المختلفة، عندك كلهم متجمعين في مكان واحد، تقدر ان انت تغير ما بينهم بطريقة كويسة. عندنا هنا ووكينج، وعندنا هنا مشي وجري وتسلق جبال. وفي بقى ايه اخر حاجة عندنا، وده الكيو ار الخاص بالبرنامج. دي شكل الساعة من جوه. يلا بينا نروح بسرعة على
ايه توصيل الساعة بالموبايل، ونشوف الدنيا هتبقى عاملة ازاي لما نوصل الساعة بالموبايل. نيجي للنقطة المهمة بتاعة اتصال الساعة بالموبايل. الساعة بتشتغل على الايفون كويس، وده من كلام الناس اللي اشترت الساعة. احنا بنبيع الساعة بقالنا فترة، وعملنا المراجعة بعد ما بعنا الساعة، والناس اللي خدتها معاهم الايفون يعني شكرت في الساعة وقالت الساعة شغالة كويس والكونكشن بتاعها كويس، مفيش فيه مشاكل. فده كان يعني احنا مش معانا ايفون، لكن الناس قالت ان هي تمام شغالة على الايفون كويس. طيب بالنسبة للبرنامج بتاع الساعة، هو برنامج اسمه لي فان هيلث، تمام. هو ده البرنامج الخاص بالساعة واللي المفروض لما بتمسحه بالكيو ار بيشتغل. لكن انا واجهني مشكلة في اتصال البرنامج بالساعة، ان هو مش قابل ابدا ان هو يربط بالساعة. كان الموضوع فيه مشكلة رهيبة مع تشغيل البلوتوث او من غير تشغيل البلوتوث. كان الساعة مش راضية تربط نهائي. يعني هنعمل اختبار مع بعض، تمام. الايدج مش بيرضى، البرنامج مش بيشوف الساعة نهائي. طبعا ده كان اوبشن ازعجني جدا، وكان من الحاجات اللي مأخراني في ان انا اعمل مراجعه، ان انا مش عارف اكونكشن الساعه عن طريق البرنامج الخاص بيه. طبعا هو في حل طبعا، بس انا حبيت اوضح النقطه دي بالنسبه للناس اللي مع الاندرويد، ان البرنامج بتاعها فيه مشكله في الاتصال، وغالبا مش هتعرف تتصل، لكن هتقدر توصل الساعه دايركت. طيب بالنسبه للاشعارات والسوفت، هل هتعتمد على الاتصال الدايركت؟ لا، هو في حل، في برنامج انا لقيته على لأي ساعة وبيشتغل بصراحة برنامج ممتاز جدا وبيشتغل على أي ساعة، وهو برنامج اسمه ميديا تك. أنا هحط برضو اللينك بتاعه في الديسكريبشن. ميديا تك سمارت ديفايس. ده البرنامج ده بصراحة برنامج ممتاز وبيشتغل على أي ساعة. الساعة على الستوب اسمها واتش 6، مجرد ما تعمل بحث خلاص بتلاقيها وبتربط على طول. فأنا الفيديو هنا مش هتكلم عن البرنامج الخاص بالساعة، انا هتكلم عن البرنامج اللي انا قدرت اشتغل بيه. وانت بقى لو معاك الموبايل تقدر تجرب الساعة على تقدر تجرب البرنامج بتاعها على تمام موافق. خلاص هي كده الساعة يعتبر ربطت، وكده خلاص البرنامج اشتغل. ولو عايزين نتأكد ممكن نقوم عاملين تمام خلاص وافق. اي اذونات الساعة محتاجاها بنوافق عليها، مش بنرفضها، عشان خاطر كل الحاجات تشتغل كويس. هنا هوت لو انت عايز، خلينا تاني نعمل سكان ونشوف الساعات المتوفرة. هي خلاص هي كونكت اهي، ونقدر ان احنا تمام هي ربطت عن طريق البرنامج وربطت عن طريق الاتصال. فاحنا ممكن نعمل اتصال اهو 0100، خلينا نبلاش الرقم ده 858 اتصال على طول. هتلاقي تمام عن طريق السامسونج. مش تمام، الرقم الذي طلبته غير صحيح، تمام. التأكد من الرقم. فيعني اي بقى اتصال انت عايز تعمله بقى عندنا خلاص اهوت. احنا نقدر نخش دلوقتي على السجل ادي الاتصال على طول. ده سجل المكالمات، لسه ما عملتش تزامن مع الموبايل، فبيبدأ يعمل تزامن طول الوقت. نخش هنا على قائمة بالإجراء التزامن شغال دلوقتي، هنسيبه شوية شغال. خلاص هو عمل التزامن اهو. لو خرجنا ودخلنا على سجل المكالمات هنلاقي كل المكالمات. هنا برضو هنلاقي الرسائل اللي على الموبايل، دي الجزء ده خاص بالرسائل اللي على الموبايل. طبعا الساعة فيها اوبشن مميز جدا في الرسائل، وهو ان انت ممكن تتصل باللي بعت لك رسالة او ترد عليه برسائل هي موجودة مسبقا على الساعة. اوبشن كويس مش موجود في اي ساعة انا اشتغلت فيها قبل كده. طيب بالنسبة للرد على المكالمات، انت تقدر ترد على المكالمة من الساعة، والساعة تقدر تقفل معاها بلوتوث وتفتح لو انت عايز تغير المكالمة تخليها على الموبايل. هنا دي الاشعارات اللي بتيجي على الموبايل. هنا عندنا هنا اشعارات الفيس. ما دخلناش احنا على السوفت بتاع الساعة نشوف الدنيا فيه عاملة ازاي. عندنا دي اعدادات البلوتوث، فانت بتقدر تفتح البلوتوث من هنا، وبعد كده انت بتقدر تظبط الوقت، بس انت عندك الوقت خلاص تزامن مع الموبايل. في عندنا الاصوات، وتقدر تغير الصوت وتقدر تغير مستوى الصوت. في عندنا حاجات خاصة بيك انت، ولد ذكر ولا انثى، وبعد كده تاريخ الميلاد وشوية داتا خاصة بيك. بعد كده عندنا الحركة بتاعتك، لو انت عايز لما تقلب الساعة تبقى صامت، او لما عايز يعني شوية برضو اوبشن التحكم في الساعة. لو انت عايز تخلي انه القائمة اللي فيها برامج كتير، ولا القائمة اللي بتبقى البرامج مرسلة جنب بعض. هنا عندنا اللغات، في طبعا لغات كتيرة اوي انت بتقدر تختار اللغة المناسبة. عندنا بعد كده لو انت عايز تعمل اعادة ضبط،
طيب نقطة مهمة أوي نسينا نتكلم فيها، وهي الشاحن بتاع الساعة، والساعة بتتشحن ازاي وطريقة شحنها، بتقعد قد ايه، وهل الساعة بتتشحن في وقت قد ايه وبتقعد معاك قد ايه، وفي المكالمات والتفاصيل بتاعة الشحن نظامها ايه. طبعا عندنا الساعة بتتشحن شحن وايرلس، طبعا ده من المميزات اللي في الساعة. انت مجرد ما بتوصل كابل يو اس بي بالشكل ده، تمام، الكابل يو اس بي بيوصل بالشكل ده، نقدر نوصل الساعة، وهي ماجنتيك، يعني هي اول برضو ما بتركب بتوصل، وهو بيبان عندك زي ما انت شايف في اللمبة الخضراء دي كده ان الساعة بتشحن. طول ما هو بينور ويطفي كده الساعة بتشحن، واول ما بيفضل منور اخضر ثابت يبقى الساعة شحن خلص. الساعة بتتشحن في حوالي ساعة ونص لساعتين، واستخدام متواصل لو هي في ايدك هتقعد معاك حوالي من 8 ل 10 ساعات استخدام. الفيديو بصراحة محير لأي حد يتفرج عليه، اذا كانت الساعة كويسة ولا مش كويسة. فانا هلخص لك الاوبشنز، او هلخص لك الايجابيات والسلبيات بتاعة الساعة، وهقول لك الدنيا فيها ايه. بالنسبه للناس اللي معاها ايفون، فانت عندك الساعه بتشتغل كويس جدا على الايفون، ومش قابلك مشكله الاشعارات ولا قابلك مشكله البرامج اللي ما بتشتغلش على الايفون. فانت عندك البرنامج بيشتغل على الايفون كويس، والساعه بتشتغل على الايفون كويس. فانت عندك قوه، او مش هقول لك قوه، هتبقى عندك الساعه الوحيده اللي تقدر تعمل منها مكالمات، وفي نفس الوقت تقدر تنزل برنامج عشان تشغل اشعارات. اي ساعه تانية مش هتشتغل معاك كويس. لو انت معاك اندرويد فهيقابلك مشكله البرنامج بتاع الساعه، وهتضطر تنزل برنامج عن طريق روابط مختلفه، مش هتلاقي برنامج يشتغل على الساعه من على جوجل بلاي. طبعا البرنامج هتلاقيه موجود عندي، وان شاء الله هينزل على الديسكريبشن، وهحط لينك بتاعه في الديسكريبشن. لو انت مهتم بالقياسات الدقيقه، فانت للاسف مش هتلاقي قياسات دقيقه، سواء انت معاك ايفون او معاك اندرويد. الدنيا ما فيش فيها قياسات دقيقه، وطبعا الحل ما بيكملش. بخلاف كده الساعة في منتهى الجمال، اللغة عربي، مكالمات، سوفت وير، إشعارات. الساعة كانت ساعة ممتازة جدا. طبعا من أجمل حاجة في الساعة من وجهة نظري إن هي الشاشة بتاعتها شاشة سلسة، والتاتش بتاعها تاتش سلس. كمان الساعة فيها جي بي اس حسب المواصفات المكتوبة. أنا ما جربتوش وما عرفتش، مش عارف هستخدمه في إيه، لكن هو ممكن يكون مع الآيفون الدنيا بتظبط، أو الدنيا مع الآيفون هتبقى فيها اوبشن الجي بي اس، لأن عن طريق البرنامج بتاعها وأنا ما قدرتش أشغل البرنامج بتاعها. دي كل المواصفات اللي موجودة في الساعة. يعني هي ساعة برضو، خلينا نقول ان هي ساعة هي احسن الساعات الكوبي اللي احنا قابلناها لحد دلوقتي. في النهاية ما تنسوش تعملوا طبعا سبسكرايب للقناة الاساسية، واهم حاجة القناة الاحتياطية اللي هيبقى فيها بعد كده شغل، وهنخصص القناة الاحتياطية لشغل العيوب بتاعة المنتجات، وهنعمل ريفيو للحاجات اللي احنا بعناها قبل كده واشتغلنا فيها وكان اراء الناس عليها ايه. وهيبقى فيها فيديو مهم جدا جدا عن منتج مهم جدا جدا الناس كانت مهتمية بيه الفترة الاخرانية. كنا قلنا ان هو منتج فيه مشاكل كتير، لكن جبنا منه فيرجن كويس قوي قوي، وهنعمل فيديو عنه قريب قوي على القناة الاحتياطية. ما تنساش تروح تعمل سبسكرايب هناك، وما تنساش تعمل لايك لو الفيديو عجبك. في النهاية دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.